Coucou tout le monde, j'espère que vous allez bien. De ma part, ça va الحمد لله. معكم ايمان زرتيت، ملكة جمال العالم لقارة افريقيا. Donc عم بالي اللقطة الاولى اللي اتيرتكم، ملكة جمال العالم لقارة افريقيا، وعلاش ما قلتش Queen Africa؟ Le titre تاعي déjà هضرتها في les émissions déjà من قبل. Le titre تاعي مكتوب فيه ملكة جمال العالم، يعني pour le titre ال compétition internationale اللي كنت فيها اسمها ملكة جمال العالم، وكانوا فيها trois gagnantes. كانت فيها ملكة جمال العالم لقارة اوروبا، كانت من نصيب رومانيا، وملكة جمال العالم لقارة اسيا كانت من نصيب ياشيكا الهندية، وملكة جمال العالم لقارة افريقيا كانت من نصيبي انا، ملكة جمال Queen Africa ايمان من نصيب الجزائر ولاول مرة. Donc كاينه la page Mixte Algérie دارت organisation pour les artistes اللي معروفين في المجال الفني تاعنا في ال social media. دارت box وخيرت اللي معروفين، وعن طريق ال box هذاك les fans اللي ما قدروش يوصلوا لنا راحوا تواصلوا مع هذيك الصفحة وسقساوهم les questions اللي في. نبداو ب la première question. سقساوني قالوا لك كيفاش حتى دخلتي في ال domaine هذا، كيفاش خيرتي دخلتي في ال domaine هذا. ال domaine هذا دخلت depuis ça fait longtemps، entre 2014 2016. Déjà كنت عاد étudiante في ال lycée، كنت صغيره، كان عندي 16 عام، قريب 17 عام. دخلت لل domaine هذا، بارتيسيبيت في ال casting هذاك، تاكسيبتيت، سنيت معاهم contrat على عامين. Donc وليت ندير défilé de mode. Voilà، هذا كيفاش قررت. كيفاش قررتي دخول؟ انا ما قررتش، لقيت casting، جربت سيد زهري، اكسبتوني. شوفوا la deuxième question. قالوا لي الحاجة اللي تحفزك في حياتك، في خدمتك. انا حياتي انا اللي جريت، كل حياتي جريتها وحدي. انا نجحت في خدمتي وحدي، ما استنيت حتى واحد يدعمني. مش راح نقول لكم grâce الدعم تاع عائلتي ولا grâce الدعم تاع صحاباتي ولا، puisque انا وحده تكلت على روحي، ما استنيت حتى واحد يعاوني. كما يقولوها، تعرفوا هذاك الناس تاع قفط على يديك تاكل مسقي، كيما هكاك درت انايا. انا وحده من النوع تاع الناس، شتو هذوك الناس اللي يسيو كيفاش يحطوا لي ال moral ويعاودوا يردوني اللور ويعاودوا يردوني à zéro، هذوك الناس هما اللي يحفزوني. زعما الناس اللي يقولوا لي t'es pas capable باش تنجحي في قرايتك، t'es pas capable باش تنجحي في ال domaine هذا، هادو الهداير تلقاوهم هما اللي يشجعوني انا. ماشي باش نبين للناس باللي هضرتكم ال contraire، لا لا، باش انا نسيت كيفاش نفرح روحي. حاجة حبتها وصلت لها، que ce soit ربحت que ce soit خسرت، هذاك شغلي، ماشي ما شغل كما يقولوها حتى واحد. انايا سييت وخدمت على حاجة حبتها، واما ربي يوفقني واما لا لا، هذيك ربي. نعطيكم for example، كيما شاركت في ال compétition هذيك، انا كيما كنت ندخل انا les commentaires، كنت نشوف كما كانوا يبارطاجيوني في les pages et cetera، كنت نشوفهم presque كلهم واش كانوا يقولوا: ما تبهدليش بينا قدام الاجناس، ما تبهدليش بينا قدام هذيك الروسيه، ما ادري من الالمانيه، ما نعرف واش. هادو كامل كانوا خالعينهم. حنا في بلادنا ينخلعوا بالجنسيه، ماشي ينخلعوا بالعبد، بالبنادم. Donc انا تكلت على روحي، ماشي هذوك les commentaires هبطوا لي ال moral وسيو كيفاش نعاود نقول لا لا ما نافونسيش. انا اخر همي، شتي التعاليق تاعهم داخلين منا خارجين من الجهة الاخرى. انا ندير حاجة حبيتها انا، ماشي حابينها الناس، puisque كانت تبقى تسمع للناس تقعد zéro، ما دير والو في حياتك. هذا كان نبقاو نسيو كيفاش نسمعوا للناس. قلت لكم انا دخلت شاركت normal، كنت الجزائرية الوحيدة اللي ربحت في المسابقة هذه، والجزائريه الوحيدة اللي ما درتش جلسه تصوير ملابس سباحة بالمايو، والجزائريه الوحيدة اللي ما صورتش بالشامبانيا، بالخمر. وبزاف جزائريات قبلي شاركوا في مسابقات كيما هكا وصوروا بالمايو وصوروا بالشراب et cetera وما ربحوش. يعني il faut pas تكونوا متطفلين. Y a des fois البنادم فينا يلقلو باش يفرض شخصيته ويفرض رايو، ويكون زعما كونه هو هذاك الانسان، ماشي يكون متصنع في خاطر حاجة ويمثل على الناس. زعما كاين وحايد تاني، كاين بزاف، يعني ما نقدرش انا اتصورهم اصلا راهم يطايشوا. وانا كيما ربحت، ربحت عن جداره، ومثلت بلادي عن جداره، وشرفت بلادي. وكما نجحت، نجحت puisque انا نستاهل. كانوا ما شافونيش نستحق كان عاودوا ردوني بنهاري. كل واحد وكيفاه. Pour la troisième question، قالوا لي شكون الانسان اللي تحكي معاه في التليفون كل يوم؟ عندكم شغل traitement، هادو presque traitement تاعي تاع la journée. نحكي مع خواتاتي وبابا، نحكي معاهم صباح وعشية وفي الليل. La quatrième question، قالوا لي شحال في عمرك؟ عندي 24 عام. بعد كده قالوا لي وين تشوفي روحك après 5 ans؟ انا حياتي مش ضمنتها à la fin، jusqu'à la fin semaine. نتوما تقولوا لي après 5 ans، حياتي ماشية مستمرة حتى وين حب ربي. نقعدو قرعجو، قعدو قرعجو برك حتى وين حب ربي، حتى وين تحبس. قالوا لي ولا تقدري توصفينا روحك في ثلاث كلمات؟ الله اكبر، الله اكبر، الله اكبر. انا اصلا ايقونة زماني، انسانه مثابره وناجحة وطموحه. Voilà. بعد كاس سقساوني سؤال قبل الاخير، قالوا لي est-ce que كاين des projets؟ Bien sûr كاين projet اللي هو ان شاء الله بعد رمضان l'organisation تاع ال casting تاع l'événement هذاك اللي راح نديرو، مسابقة هذيك، مسابقة الجمال اللي باش نبعث ال candidate ال gagnante باش ت représenter l'Algérie في compétition internationale اللي كنت متواجدة فيها انايا. ان شاء الله حنكون رئيسه مسابقة في المجال تاعي. بعد ما هي النصيحة اللي تقدمها للشباب لتحقيق أهدافهم؟ ما تسمعوش للناس، خدموا على روحكم ونجحوا روحكم وما تنجحوا لحتى واحد وما تستناو الدعم من حتى واحد وما تستناو المساعدة من حتى واحد، ونجحوا وحدكم. حاجة في خاطركم أزموا عليها، ربحتوا ولا ما ربحتوش مهم تسيوها وما تخليوهاش في خاطركم، parce que كاين certain âge اللي توصلوا له وتندموا على بزاف حوايج ما درتوهمش في l'âge نتوما صغار، ولا حاجة في خاطركم ما درتوهاش. علاش؟ Parce que تبعتوا ناس سلبيين. تبعوا نتوما واش حب قلبكم، واش يقول لكم راسكم. Voilà, merci. ربي يوفق الجميع وان شاء الله ربي يسهل لنا كلنا. ومن غير هكا نقول لكم thank you ونحبكم، وان شاء الله يا ربي les réponses تاعي يكونوا خفاف عليكم.